سلام البنات ومرحبا بكم في قناة مطبخ زهرة. اليوم راح نشارك معاكم وصفة بزاف سهلة وبنينة واللي هي رز بكريات الدجاج. تابعوني. باش نحضروا الوصفة تاعنا نحتاجوا هاد المقادير. عندنا صدر دجاج، بصل مفروم، توابل، عندنا ملح، زنجبيل، كاري، ثوم مرحي، فلفل اسود وفلفل عكري حلو، حبه فرماج، زوج مغارف كبار تاع chapelure هو خبز مطحون، وخردل وهريسه وشوية زبدة، وبالطبع زيت. هنايا اول حاجة درتها في كسرونه درت فيها ماء وورقة رند ونجمه الارض وشوية زيت وملح وخليتهم يغليو باش نطيب الروز تاعي. هنا حكمت l'hachoir تاعي، درت شوية بصل ورحيت هذاك الدجاج صدر الدجاج، وضفت التوابل والخردل والهريسه والخبز والزيت والحبه تاع الفرماج وميكسيت كلش. الملح ما نكثروش parce que حنديرو فرماج. بعد ما ميكسيت كلش هنا درتهم des boulettes صغار ورمتهم في الفرينة كما راكم تلاحظوا. وهنايا بعد ما غلى الماء رميت الروز تاعي. الروز تاعي درت بسماتي، نقعته في الماء، درته في الماء واحد 20 دقيقة. بعد راح نديرو يطيب، نحركو شوية ونخليه، وما ننساوش كل 5 دقائق نحركوه باش ما يلصقناش وما يتعجنش. والمعروف بسماتي ما يطيبش بزاف. هنايا بعد ما سخنت لي المقله درت فيها الزيت وشوية زبدة، درت les boules تاعي تاع الدجاج وراني نقلي فيهم كيما راكم تشوفوا. داو التحميره ودوك نحيهم وندير نفس الزيت ونفس الزبدة في هذاك الدهان تاعها. درت البصل قليته مليح، ومن بعد ضفت هذوك التوابل اللي درتهم في الدجاج، عاود درتهم في البصل في الماء. حندير مرق، ومن بعد مرقت شوية ماشي بزاف قسم ما يطيب لي البصل تاعي، ونغطي عليها. بعد ما c'est bon غلات درت les boules تاعي تاع الدجاج، كلش راه طايب تما يعاودوا يشربوا هذاك المرق برك، ونخليهم. ومن بعد كي نكمل الطياب تاعهم درت la crème fraîche. تحبوا ما ديروش ما ديروش، mais صدقوني la crème fraîche راح تمد لكم ذوق ولا اروع. شوفوا كيفاش نخلوها تغلي، غير تغلي واحد 2 دقائق برك ونطفي عليها. la crème fraîche ما طيبش، تغلي برك. وهنايا بعد ما طاب لي الروز درت له شوية كوري واحد ملعقة صغيرة وزبده، وراني نخلط وجا محبحب على حبه. وهاي ليك النتيجة تاع الروز بكريات الدجاج ومع ديك la sauce خاثره وبنينه، صدقوني جات تهبل. وفي الاخير نقولكم ما تنساوش تخلوا لي j'aime وتعليق وتبارطاجيو la vidéo، ونتلاقاو في فيديو قادم. الى اللقاء.